والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا أصدقائي، معكم يزن أو يزون في فيديو جديد. فيديو اليوم عبارة عن يلي هو تظبيط منطقة بوابة النذر. البوابة يا سلام، منظر خرافي. عنا هون الزرع ولي، خلينا نخصص صندوق للبوابة النذر، فحنخصص هاد، حط هالغراض. بس ثواني. وين الصندوق تبع الغراض؟ هذا هو. طيب هذا نحط له هون، هاد نحط هون كمية. فيلا خلينا نروح على منطقة النذر ويلا، وي يلا. مثل ما انتم شايفين يا سل، okay مثل ما انتم شايفين هون وقت رسبنا جنب القلعة. Nice والله nice. فنسيت اجيب معي ال axe، فخلص ما حطول عليكم، يعني استنوني بس دقيقتين يا رب. اول شي خليني اشيل كم هدول الحجر عشان بتعرفوا انتم المنطقة بيت النذر ايش بدها؟ بدها من هالحجار ومن هالخشب. حتشوفوا. خلينا اكسر ويلا. Okay تقريبا جمعنا 3 ستاكات من هذا الشيء، يلي هو ايش اسمه؟ ال nether nether rock او حجر النذر هذا. نجمع هذا الخشب مشان الزينة. حلو، كسرنا هيك شجرة وكذا. Nice. حلو. Okay اتوقع هيك كافي. خلينا نشيل هدول، هيك اشيل هدول هيك. Okay هذا nice، هذا اتوقع العظم. يا سلام. Okay شلنا كم وحدة. بشيل هدول هيك يعني بزين فيهم، والباقيين بخليهم معي. والباقيين بخليهم معي بيفيدوني للعش للزرع وهيك. فيلا هيك شيل هيك على السريع كمية. ترى هي أول مرة أكسرهم منهم، هذا أول مرة بشوف منهم أصلا صراحة يعني. والواضح هلأ ليل، فخلينا نروح ننام ونعملنا الحركة المعتادة ويلا. Okay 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 okay. يا رب طالعين طالعين دول. طيب هلا لا لا خليهم، هذا خليه هون اللي هو بدنا نسويه shovel، وامورنا باللوز بتصير هيك. تمام. طيب اول شي خلينا نرتب اغراضنا. ثواني ثواني ثواني. ايوه وصلنا لهون. ايش بنسوي هون؟ نعمل هيك، نعمل هيك هيك، 1 2 3. What في شي تحتنا هون احنا مو عارفانين. نجيب ال dirt نحطه هون، نحطه هيك، نحطه هيك. ال dirt ايش بنعمل هون؟ نحط وحدة هيك ووحدة هيك هيك. تمام. ونجيب هيك نعمل هيك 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 هيك، نعمل هيك هيك. لا شيل هي هيك، اتوقع نشيل هي هيك هيك. ايوه ثواني. بنكسر هيك هيك. ايش في هون؟ كهف؟ طيب ما في مشكلة. كسر هيك شيء عشوائي، دائرة عشوائية. ليش حاسس انه مو حلوين؟ مو حلوة هيك، بس يلا يلا بنزودها من هون شوي. هيك بنعطيها من هون. لا، شيل هاي هيك. حط هيك. ايوه طيب، ونعمل وحدة هيك. تمام هيك، okay. اتوقع هيك شوي كويس يعني. okay، مثل ما انتم شايفين هيك صار. فخلينا نشوف مثل ما قلت لكم. بنجيب هذا هون، ونجيب هاد، ونجيب هاد، لا هيك. هلا حجيب غيرهم يا شباب، حجيب غيرهم. okay، بقينا فوق، بنضل فوق هيك. نعمل هيك. وبنعمل هيك. nice. طيب هي وهيك وهيك. okay nice nice nice. في وحدة هون ناقصة. هيك نعمل هيك. يوه يا شباب، رقمي بالخ. لا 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 لا. نعطيه وحدة هيك فوق، نعطينا فوق، مو نعطي شوي نشوف. لا ما اعطيناها، ما اعطيناها. يا رب يا رب. بوابة من، أنا صنعت بوابة من حجر ال Nether. إثبات، تفضل. يا رب يا رب يا رب. يا سلام. حنجيب أنواع حجر تانية أفضل، نكبر المنطقة تصير أفضل وأحلى. هيك هيك حاسس أنا. فبس، فيا شباب، ايه قبل ما ننهي المقطع، بنروح نشيل يلي هو، okay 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 صح، تذكرت انه معانا هذا. okay منيح تذكرت، منيح تذكرت. نعملكم وحدة هيك. اسمعوا. سلام. طيب نحلل، شوف شلون بتجيني. هيك بتجينا. okay nice. 9 ضرب 9 اصلا. ايوه. ولا شيء ولا شيء، بس كده بحسب شغلي. هون كبر هدول، كبر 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 كبر. okay okay okay، كبر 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 كبر. نعمل هيك، اي شي على السريع، اي شي على السريع. هون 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 شي متخبي. لا تمام. طيب خلينا نلمهم هلا. يلا. طيب خلصت. نشوف الارقام مع بعض. stack وتسع حبات، stack وتسع حبات من القمح. stack، ستاكين الا شوي، الا 10 حبات من زريعة. فنحط هون طبعا هدول، نحط هيك، نمسك هدول ونبدأ زراعة. okay هيك خليتهم، نحط هون 7 حبات. okay هيك تمام مو؟ فيا شباب لهون بيكون خلص المقطع. لا تنسوا ال like والاشتراك الا اذا عجبكم هذا المقطع، ويعني اعطوني اقتراحاتكم بالفيديو شلون، ايش بدكم نضيف، نكبر المنطقة ولا ايش. واستنوا الحلقة الجاي كثير يعني nice حتكون. ندخل جوا بوابة ال Nether ونشوف نكتشفها. ويلا لا تنسوا ال like والاشتراك، ويلا السلام عليكم.